Alors, on va voir dans cette première partie le présent de l'indicatif. دائما كي نشوفوا l'indicatif c'est un temps de certitude. يعني on est sûr que l'action هذه كاينه منها وراح تصرا et tout. C'est pourquoi نلقاوه toujours في les textes informatifs ou explicatifs ونلقاوه partout. يعني il est omniprésent في les textes كامل. Bon, راح نشوفوا l'importance تاعو. Le présent de l'indicatif il est le plus important في لي طون كامل و لو بلوز امبورطون مود. علاش؟ باسكو علاش فلورال نستعملوه اون امبلوا كورامون، يعني في الفلورال اون امبلوا يعني مليح ثاني في ليكري. صافي لازم هنا لازم تكونوا تعرفوه. راح نشوفوا حنا لا فورم تاعو. راح نعرفوا باللي كاين دو جروب هادو ساهل فيهم لا كونجوغيزون تاع لو بريزون دو لانديكاتيف. مي هذا لو جروب il est très très complexe، يعني فيه بزاف الراديكال تاع الفيرب il change beaucoup et tout. صافي هنا لازم تكونوا تعرفوهم. وانا ثاني راني وجدت لكم tout un travail، يعني j'ai essayé de rassembler tous les verbes usuels المستعملين يعني ولا les plus fréquents في البريزون دو لانديكاتيف ولا في الحياة اليومية تاعنا. راح تشوفوهم اون ديتاي. بون راح نشوفوا لا تيرمينيزون تاع جروب 1. كما تعرفوا جروب 1 دائما هو اللي يخلص ب او ار sauf le verbe aller هذا في الثروازيام جروب. alors e es e on s e z e n t كيما je mange. عندنا لو جروب 2 عندنا es es it ils is يعني e n t. عندنا كيما je finis. le troisième groupe عندنا comme vous savez nous avons des verbes qui sont en DRE، يعني la fin تاعهم DRE كيما je prends ولا je comprends ولا DS DS D. هذا نهضروا على la première partie. عندنا le verbe mettre. le verbe mettre كيما دائما mettre soumettre omettre هذو اللي خلصوا ب TTRE فيهم TS TS T. عندنا كيما le verbe voir عندنا SST. عندنا كيما le verbe pouvoir عندنا x x تي. يعني هنايا توجور وهذه لا بارتي هذه وما كيما على بالكم مع نو راهم يتبدلوا مع الى راهم يتبدلوا، لهذا لازم تكونوا تعرفوهم مليح. راح نشوفوا دركا لي فالور. لا فالور هي القيمه. علاش استعملنا هذا لو طون؟ بوركوا امبلواتون سو مود ولا سو طون؟ جوستيفيي لومبلوا دو سو طون. سي بور سا لازم تكونوا تعرفوا هذو لي فالور وتحفظوهم مليح. راح نشوفوا هنايا لابيتود. راح نشوفوا لابيتود وهي التعود. كي تكون اكسيون يعني كي سو ريبيت توجور تولي نقولوا لها لابيتود. نلقاو كوتيديانمون شاك جور شاك موا، يعني هذه هي التعود. نروحوا نشوفوا لا سيمولتانيتي. هنا لازم يكونوا عندكم دو فيرب في لا فراز يمشوا بالتزامن يعني بالتوازي. هذو لي زاكسيون سو ديرول اون باراليل. راح نستعملوا نلقاو لا بارتي الاولى لا بارتي الثانيه. نقول لك باغ اكزومبل موا جو ديكت توا تو ايكري، يعني انا نملي انت تكتب. هنا سوا يكون بين يفرق بيناتهم. دي فوا نلقاو كيما الوغ كو ولا بوندون كو. نقدروا نلقاو باغ اكزومبل او ميم طون اون باراليل. نقدروا نلقاو اي. هذو يعني يعبرونا باللي باغ اكزومبل نقول لكم moi je travaille alors que toi tu joues، بينما انت يعني بالعكس انت راك صافي نلقاو سوا لوبوزيسيون سوا هذا لو طون سوا نديرو اي. هذه يعني باش تفرق بين هذو الزوج تاع لي زاكسيون ونقولوا لها التزامن، خاطر لي زاكسيون هذو يصراو في نفس الوقت. عندنا لو بريزون اتمبورال ولا لا فيريتي جينيرال. هما في الحقيقه يتشابهوا، هما بريسك في لا ميم كاتيجوري، بصح كاينه واحد لا نيونس هكذا بيناتهم، هو انه لا فيريتي جينيرال نمدو برك حقائق عامه. يعني نهضروا نقولوا باغ اكزومبل لي زالجيريان سون نيرفو، ولا نقول لكم لي جون دو سهارا سون اكيون. ولا هنا كيشغل نقول لكم الناس تاع الصحراء يعني يستقبلوا الناس، وكيشغل ماهيش حقيقه علميه ولكن حقيقه عامه. بصح هنا نستعملوا لو بريزون اتمبورال lorsqu'il s'agit de la science، lorsqu'il s'agit par exemple des mathématiques ولا
المهم حوايج تاع العلم هنا نستعملو نقول لهم لو بريزون اتمبورال باسكو علاش اتمبورال. هنا ما يهمناش لو طون ولكن يهمنا العلم المعلومات اللي يعطيوهم لنا. بون صافي هما كيف ولكن كيما راني درت لكم الفرق بيناتهم. عندنا دوكا لا ديسكريبسيون هي الوصف. نلقاو ادجيكتيف اتر باغ اكزومبل مع يعني بغيت برك باش نعاونكم بهذو لي زانديس. تلقاو اتر مع ادجيكتيف. هنا تقدروا تلقاو اتر مع ديفينيسيون، اتر مع معلومه. صافي هنايا فيريتي جينيرال، ولكن هنا نلقاو اتر مع ادجيكتيف. هنا رانا نوصفوا نقول لكم لا جورني اي بيل ولا لا تابل لا تابل اي اون بوا. صافي هنا كي جو راني نعطي لكم الوصف. عندنا لو بريزون دو ناراسيون هو السرد. هنا رانا نحكي قصه ولا نحكي على روحي البارح جاونا ضياف ولا نبدا نحكي لك. هنا نستعمل لو بريزون دو ناراسيون. ولكن نهار نحكي لك دي زيفينمون هيستوريك احداث تاريخيه يولي هذا لا ناراسيون تولي هيستوريك، نولي نسميوه لو بريزون هيستوريك. نلقاو فيه لي بيرسوناج هيستوريك، نلقاو فيه دي ليو هيستوريك، نلقاو فيه دي دات هيستوريك، يعني نلقاو فيه التواريخ، نلقاو فيه شخصيات تاريخيه الامير عبد القادر، هتلر، نلقاو هيروشيما، نلقاو واحد باغ اكزومبل دار تيموانياج يعني يحضر هو انسان عادي وكلش ولكن يحكي في حدث تاريخي او صرالوها عذبوها هكذا، هذا نسميوه هيستوريك. هذا بون كي يكون فالور تاعو يعني في كامل النص نقولوا هيستوريك. ولكن كي يعطي لكم دي فراز نورمال عطا لكم وقال لكم اسكو ديسكريبسيون فيريتي جينيرال ولا هذه رايحين تستعملوا هذو. بون رايحين نهضروا دركا على لو بريزون دينونسياسيون. لو بريزون دينونسياسيون هو دو لاكتواليتي، يعني راه في هذا الزمن راهو يعبر على الحاضر، ولا نقولوا له مومونتاني. يعني في هذا سوا تلقاوه كي شغل ستيل ديريكت، يعني راهو يهضر ديريكتومون يقول لك جو مونج مون بلا، يعني ناكل البلا تاعي، يعني الدرك راهو يقصد الدرك راهو ياكل في البلا تاعو. ولا نقول لكم مامون بارل او تليفون، يعني امي راهي لك تهضر في التليفون. ولا نقول لكم لا فواتور باس ماتنون، نقدر ندير مانتونون، نقدر ندير يعني دركا مانتونون. بون راح نشوفوا هنا لو فيتور بروش. راح مع الاخير راح نشرح لكم على البريزون هيستوريك كيفاش راح يكون، يعني راح نشرح لكم واحد الحاجه على البريزون هيستوريك. الوغ استناوني حتى الاخر. عندنا دوكا لو فيتور بروش. لو فيتور بروش هذا هو كيما لو فيرب، نستعملوا لو فيرب الي، نستعملوا دوما، نستعملوا دون كيلكو مينوت، يعني المستقبل القريب. انا كي شو راح ندير ديك الحاجه في المستقبل القريب، راح نديرها على 5 دقائق ولا راح نديرها على سمانه، ولا المهم ماهيش بعيده. صافي نستعملوا لو فيرب الي. جو في اشتي اون فواتور، دومان جاشيت اون فواتور. عندنا دركا لو باسي ريسون، يعني الماضي القريب، راح نستعملوا فيه لو فيرب فونير. لو فيرب فونير يعني نقول لكم جو فيان دو سورتير، هذا وين خرجت، ولا à l'instant، يعني هذو كلمات يعاونونا باش نلقاو بلي هذا سي ان باسي ريسون. عندنا دوكا لو بريزون برولونجي ولا الحاضر الممتد ولا الفعل الممتد. نلقاو دوبوي كلكو جور، دوبوي 3 موا، بوندون دي زاني، يعني هذو الكلمات يبينونا بلي هذا الفعل ممتد. راح نولي بك نزيد نشرح لكم شويه على هذا اذا كان راني درت في لا فيديو هذه نوري لكم لا فالور تاع هذا. اذا كان في النص كامل يحكي الاحداث يقول لكم على واش استعملنا لو طون، تقولوا له لو بريزون هيستوريك، يقول لكم علاش، تقولوا بور رياكtualiser لي في باش نعاودوا نحدثوا الاشياء. ولكن اذا عطى لكم دي فراز راح نديروا هذو لي فالور. راح واش عطا لكم راح تشوفوا باغ اكزومبل. هنا نقولوا هنا راح نقول لكم باللي فرحات عباس اي لو كرياتور دو لا بوليتيك الجيريان، يعني هذه حقيقه علميه. سي بور سا نقولوا فيريتي جينيرال. باغ اكزومبل نقول لكم لا غير دو l'Algérie était dévastatrice باغ اكزومبل. هنا صافي ايتي اوريبل،
هنا راهي لك الوصف. par exemple كي نقول لكم pendant que les Algériens les Français fêtaient la Toussaint, les Algériens lancent la première balle pour la liberté. هنا نقول لكم par exemple les femmes algériennes aidaient l'homme par exemple à faire plusieurs choses. هنا c'est l'habitude. alors هنا تفهمنا يعني ولا نقولوا chaque jour ولا quotidiennement ولا. alors هنا صافي هذا le présent historique هو valeur générale، ولكن كي يعطي لكم دي فراز كيما هذو نورمال عادي مام هو historique ولكن عنده هذو لي فالور هذو نورمال. ان شاء الله انا كنت فهمتكم مليح، ولكن انتظرونا مع الاخر راح نديروا لا براتيك باسكو لا تيوري توجور ماهيش كافيه، مش راح تبين لكم باللي راكم فهمتوا الدرس هذا غير ولا درتوا لا براتيك. خليكم ونقول لكم سلام.